السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في قناة إلهام. واليوم جيت باش نقدم لكم عصير ضد السعال للكبار والصغار، فعال جدا. خليكم مع الطريقة. كما كتلاحظوا معايا انا استعملت هنايا 3 الموزات صغار، قطعتهم طروفه صغار. وهنايا استعملت 2 الحامضات، غسلتهم مزيان وزولت لهم العظم ديالهم، قطعتهم طريفات صغار. دابا غندوز غنديرهم في الخلاط ديالي وغنطحنهم. ما طحنت البنان ديالي مع الحامض، خديت البنان طحنته هو الاول وخويته في الاناء، ومن بعد عاود طحنت الحامض وصفيته وزدته على البنان. السكر كيبقى حسب الذوق. ومن بعد هذه هي النتيجه. كنتمنى يعجبكم ان شاء الله. هو راه فعال جدا ضد السعال بالنسبه للكبار والصغار. انا جربته لوليداتي الصراحه راه فعال جدا. نتمنى تجربوه ويعجبكم.